أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. بعد هذه المقالة أو بعد هذا التقديم الجميل البليغ الوجيز، أنا أقدم الدعوة إلى الأخ الفاضل والباحث الأستاذ مولانا محمد أعظم الندوي، الذي هو عضو هيئة التدريس بالمعهد العالي الإسلامي بحيدرباد الهند، الذي هو يقدم مقالته أو بحثه حول موضوع مشايخ الشيخ محمد سالم القاسمي رحمه الله ودورهم في بناء شخصيته، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. فحضرة رئيس الجلسة والحفل الكريم ومستمعينا الأعزاء، موضوع حديثي اليوم فضيلة الشيخ محمد سالم القاسمي، مقومات بناء شخصيته الفذة. إن شخصية قوية مؤثرة لا تتكون إلا إذا كانت هناك عوامل ذات تأثير تتوفر في بنائها، سواء كانت مباشرة أو غير مباشرة. ومن أبرز تلك العوامل خلفية الأسرة والبيئة العائلية والتربية الذكية والزكية الهادفة البناءة والمحيط المدرسي وحضرات الأساتذة والمشرفين والمربين وكلمات تشجيعهم. وهذه العوامل والمقومات تؤثر في تكوينها ودفعها إلى الأمام ثم إلى الآفاق. والشيخ الجليل محمد سالم القاسمي عاش حياة مشرقة حافلة بالجهد والعمل والبذل والعطاء، تحيط بنحو قرن عرفه الزمان كعالم نحرير المعي ومرشد روحي رباني ومعلم مثالي وقائد حكيم وخطيب مفوه ومؤلف قدير وإداري ناجح. شهد بذكائه وحرصه الزائد على العلم كبار أساتذته، واعترف بنبوغه وتفوقه معاصروه، وأعجب بأدائه التدريسي ومنهجه التربوي وأسلوبه القيادي تلاميذه والمستفيدون منه عن كسب وعن كتب، وذاع صيته الآفاق. إن كان قد ملك القلوب فإنه ملك الزمان بأرضه وسمائه. أدرس دوافع نجاح الشيخ ودور أساتذته ومشايخه في بناء فكرته، كما أحاول تحديد مكانته من خلالها بين كبار العلماء المعاصرين له. فمن أبرز تلك المقومات ما يلي: عامل الوراثة، وقد كان لهذا العامل أثر واضح في شكل وقسمات وجه الشيخ ومظهره الخارجي وثوبه الأبيض الناصع حتى قلنسوته المتميزة وغيرها من المواصفات الجسدية والخلقية، كما كان له دور مهم في سلوكه وتعامله مع الواقع. فقد كان من سلالة سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه، ونشأ في أسرته العلماء الربانيون والقادة والمفكرون والدعاة المصلحون، فلا غرو أن ينشأ في مثل هذه الأسرة العلمية عالم كسالم، والشيء من معدنه لا يستغرب. عامل الأسرة، والعامل الثاني هو عامل الأسرة. تلعب الأسرة دورا مهما جدا في تنمية قدرات الإنسان، وتتحدد معنوياته في باكورة عمره في هذا النطاق. وقد ولد الشيخ في بيت علم وفضل وأسرة عريقة في المجد والسمو. إن الذي نلمسه من شيخنا الجليل ترابط أسري فريد قلما نجده عند الأسر المسلمة. إن والده زرع فيه الزهد والقناعة والدأب على العمل وإتقانه والصبر على الشدائد. وينبغي التأكيد في هذا المجال على دور أمه، فقد تلقى الشيخ من والدته تربية إيمانية عالية. كانت أمه حنيفة خاتون، امرأة عاملة تقية زرعت فيه حب ذكر الله وحب رسوله وحلاوة العبادة والتلاوة. والعامل الثالث هو العامل المدرسة والجامعة، وهذا العامل الأكثر فعالية وتأثيرا في تكوين العقل البشري، ينمو في
فيها العقل وتتفجر فيها الطاقات. وكان الشيخ محمد سالم ولد في قرية ديوبند ونشأ وترعرع في محيطها العلمي البعيد عن غوغاء مدن مكتظة وموضاتها وموجاتها. رأينا أنه ما انفتح عينيه إلا رأى أمامه جو دار العلوم العلمي يفوه عبقه حوله وهو يتنفس فيه، وبلغ أشده وهو في حرمه، والشب وشاب وهو في رحابه، وكل ذلك أحكمه وقواه وغذاه علميا وفكريا وروحيا. عامل الأساتذة والمعلمين، وهذا العامل مرتبط بما قبله. وأكثر ما استفاد من الشيخ التهانوي فقد استفاد منه المواظبة على الوقت والتنظيم والانضباط، واستفاد من الشيخ المدني فن القيادة وتدريس الحديث النبوي، كما كان للشيخ محمد طيب أبيه وأستاذه ومرشده تأثير واضح على شخصيته، فقد انتفع بعلوم أبيه، فكان أباه وأستاذه ومرشده وكل شيء له منذ صغره كان في دعائه وأمنياته. وقد تعلم من أبيه الكثير، ومن ذلك الثقة بالنفس والإرادة القوية والطموح اللامحدود والنشاط المتواصل والتوسع والاعتدال والسعة الأفق. وأنا أختم كلامي على هذا. يظهر التوسط والاعتدال في خطابات أبي حكيم الإسلام، وانتقلت هذه المميزات إلى الشيخ السالم القاسمي، وأصبح في عصره خير ممثل للفكر الديوبندي القويم الذي يجمع بين الثبات على الثوابت والتغير مع المتغيرات. وكانت صرامته في الحق مع دماثة خلقه وغلبة صمته من الأسباب التي مكنت له في قلوب الخلق مزيجا من المهابة والمحبة. وكثيرا ما رأينا في مواقفه مرونة وسعة على منبر هيئة قانون الأحوال الشخصية. والشيخ سفيان أكمل مرحلة الماجستير من جامعة الأزهر، ونجله الكريم الأخ محمد شكيب في جامعة ماليزيا، وكل ذلك دليل على سعة أفقه في مجال التعليم. وهذا غيض من فيض وقليل من كثير من مزايا الشيخ القاسمي وعوامل بناء شخصيته رحمه الله. ونتذكره اليوم والعيون تدمع والقلوب تحزن، ولا نقول إلا ما يرضى به ربنا. يا عين جودي بدمع هاجه الذكر، فما لدمعك بعد اليوم مدخر. شكرا لحسن استماعكم، والشكر موصول لجميع القائمين إدارة وأساتذة وطلابا، ودمتم في رعاية الله. أنا العبد